ويا غلبة العاملة اللي عملتها في روحي، نمشي نقضي قضيات من عند عم هني وننسى المفتاح في الدار. هيا جاب ربي هشام الداخل، تو ندق عليه ويحل الباب. هشام، يا هشام. نعم يا عمي. حل الباب لميتك يا هشام. ما باب يا عمي؟ باب الدار يا شومي. هيا هيا أمي. نعم يا هشام. أمي كوبا عالي عليا ما نخلطش، حلي يا عمي. أوه عليا عليا أوه عليا، كيف الكوبا عالي عليك؟ ما نخلطش يا عمي. هشام برا امشي لبيت الصالة. ما بيت الصالة؟ ما تعرفيش بيت الصالة؟ اللي فيها التلفزة. يا عرفتها. برا جيب الكرسي من الغادي. وجيب الكرسي واطلع فوق الكرسي ودور الكوبا وحل ميمتك تسخف في سقيفة البلاص. استنى استنى. يا ناري يا ناري، ويخلص ابراهيم ويلقاني في سقيفة البلاص. ايش باش يعمل؟ هشام حليتوشي. أمي حطيت كرسي بيت السنة وتنعت فوق الكرسي. ما خلطش للكوبة يا عمي، حلي يا عمي. وعلي وعلي ما خلطش الكوبة. هشام برا جيب الكرسي الاخر في بيت النوم. ما بيت الموم؟ ما تعرفهاش بيت النوم؟ اللي فيه الكيميدينو. ما هو كيميدينو؟ اللي فيه القجر اللي خبي فيه بوك مفتاح التلفزة. عرفت عرفت. شومي يا شومي برا جيب الكرسي يا هشام. استنى. يا نهار اللي يخلص ابراهيم ويلقاني في سكرة البلاص. اللي فاتتني تريفات تريفات. وعلي هشام. استنى يا عمي. حليتوشي. أمي حطيت كرسي بيت النوم فوق بيت السانة متاع الكيميدين ومتاع التلفزة. وطلعتي؟ طلعت فوق الكرسي يا أمي والكوبة باقي عالية. حليتوشي؟ حلي يا عمي. وعلي يا ناري يا ناري يا ناري يا ناري. هشام تعرف الكوزينة؟ إيه الكوزينة نعرفها نعرفها، مولي فيها القط والبسكويت والعسل. الله على ولدي. برا جيب التنبوري اللي في الكوزينة. ماهو تنبوري؟ اللي بحذا الفريجيدير. اي حدا الفريجيدير. حط التنبوري فوق الكرسي. وطع وحل ميمتك. هاي استنى يا عمي. وندبهم يخلص ابراهيم ويلقى. نعم يا هشام. نخبر بدينا. تحل الباب لميمتك، جبت لك لي غرت انا. اي يا امي استنى استنى. يا ناري يا ناري يخلص ابراهيم والفطور فوق النار. الفطور فوق الغاز يا ربي يخلص ابراهيم. اوه ايش باش يعمل لي؟ هشام. يا عمي. حليتوشي. أمي جبت التنبورين تاع كوزينة حطيته فوق بيت السانة متاع بيت الفطور. فوق بيت النوم. حليتوشي. طلعت فوقه يا أمي عالية يا أمي عالية برشا وكوبا واطية وليت يا أمي ايديا بستوس السقف. وعلي وعلي وعلي. اهبط يا هشام اهبط اهبط يا هشام اهبط. أمي أمي ما ندمتي نهبط يا أمي، إذا هبطني حلي يا.